Fresca, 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 fresca. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدي وحبيبي وقرة عيني المصطفى الهادي محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأخيار رضي الله عنهم وسلم تسليما كثيرا. معاكم أم بدر، قناة فريسكا الجميع أعمال الهاند ميد. معادنا النهاردة مع ورشة جديدة أتمنى تعجبكم. على بركة الله هنبدأ، وقبل ما نبدأ فضلا وليس أمرا ادعمونا واشتركوا في القناة ودوسوا على الجرس واللايك علشان تتابعوا أي جديد ينزل على القناة. طبعا زي ما انتم شايفين انا ما بنزلش حاجات على القناة بقالي فترة، لكن لازم انزل كام حاجة كده علشان القناة ما تتقفلش، وفي نفس الوقت حرام يعني ان حاجة زي كده احنا تعبانين فيها والحمد لله وصلت للي هي وصلت له ده، ان هي تروح يعني. والله انا ما كنت عايزة انزل اي حاجة، بس فعلا نفسيا مش مهيئة لاي حاجة، ولا ان انا دماغي رايقة ان انا اقدر افسر لكم زي ما انا بفسر. انا عندي ورش كتير متصورة، شنط، فوانيس، ميداليات، يعني عندي شنط حاجات متصورة على التليفون ومتمنتجة يعني على النزول، بس ان انا ارفعها على اليوتيوب. مش ما عنديش كده نفس ان انا، لان انا شرحها قبل الدنيا دي كلها، يعني حاجات كانت مشروحة وبركنها على لما يجي مناسبتها او لما يجي وقتها. مش عارفة انزل بصراحة، او ان انا اقعد واتابع المونتاج او اتابع القناة. فاعذروني حتى لو لقيتوا مثلا ان انا مش مركزة شوية معاكم. ان شاء الله احنا هنعمل ايه؟ احنا هنعمل الفانوس شوفوا ان شاء الله احنا هنعمل ايه. احنا هنعمل الميدالية القلب دي، طبعا علم مصر وعلم فلسطين ان شاء الله باذنك يا رب. احنا حابة بس اقول ان طبعا فلسطين وقطاع غزة في قلوبنا طبعا اكيد. فمش هينفع اعمل العلم الفلسطيني وما نعملش علم مصر. الاتنين قلب واحد، والاتنين على نهج واحد ان شاء الله باذنك يا رب. النصر وباذن الله ربنا اللي كاتبه هيكون، وهو النصر العظيم ان شاء الله. الصابرين على خير ان شاء الله. احنا هنحتاج ايه للورشة؟ احنا هنحتاج الحلقة، وهحتاج خرز مقاس 6. انا هعمل الاول علم مصر. هنحتاج الاسود والاحمر والابيض، وهنحتاج 3 خرزات، 2 4 5 خرزات اصفر. معلش انا حتى والله ما محضرة للورشة. 5 خرزات اصفر، وهنحتاج اللي هو الجرس ده، وهنحتاج واحدة بس من حلقات الزرد اهي، الزردية دي. تمام. طيب هي الوزن معانا ايه عشان الناس اللي حابة تعمل مشروع؟ العلم بتاع مصر عامل 17 جرام، وعلم فلسطين عامل 15 جرام. يلا هنتوكل على الله. بصي زي ما انتي شايفة كده احنا في تزايد وفي تناقص ان شاء الله بعون الله. احنا هنشتغلوه في فتلة واحدة زي ما احنا متعودين على القناة، وانتي بتشتغلي النموذج. بنحاول كأننا ماسكين إبرة وخيط، بنحاول نشتغل شغلنا كأننا ماسكين فرشة وألوان. استمتعي وانتي بتشتغلي شغلك اللي هو كفاحك، وان بتشوفي نتيجة تعبك ده بعد ما بتخلصي أكيد بنفرح بحاجة زي كده. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا عايزة أحط 4 خرزات أسود. هاتي طرفين الخيط كده على بعض اهو، بنسويهم ببعض. اسحبي الخرز لتحت، بتعملي حاجة اسمها بوسطن الخرز، يعني بخليه وسط طرفين الخيط، طرف يمين وطرف شمال. هاتي الطرف اليمين دخليه كده في الخرزة من فوق، اول واحدة دي اهي، كأنك هتطلعي الخرزة من الخيط. افضلي اسحبي كده لحد ما بتتكون معاكي الحلقة دي. هاتي طرف الخيط الشمال دخليه جوه الحلقة، شدي الطرفين هتتكون معاكي عقدة، دخلي العقدة جوه الخرزة. خلي معاكي الشغل كده، وده طرفك اليمين وده الطرف الشمال. تعالي في الطرف اليمين حطي 4 خرزات وبيكون لونهم اسود. ال4 خرزات دول انا هعمل حاجة اسمها رباعي طاير. يعني ايه طاير؟ يعني مفيش تحتيها خرز اهو. انا حطيت ال4 خرزات. امسكي كده اول واحدة ونزلي ال3 كده. هاتي الطرف اليمين، ادخلي في الخرزة اللي انتي ماسكاها كده من تحت لفوق واسحبي، هتتكون معاكي
الرباعي وهو تحتها مفيش حاجة، يعني رباعي على الطاير. تعالي في الطرف اليمين حطي خرزتين وهيكون لونهم اسود. بيبقى معاكي الشكل ده كده. لفي الشغل كده وتعالي في الطرف اللي من تحت ده او اليمين حطي 3 خرزات وهيكون لونهم اسود. هنعمل كمان رباعي طاير بس المرة دي هيكون باللون الابيض. حطينا 4 خرزات في الطرف اليمين لونهم ابيض، وبنسحب الخرز كده لتحت اهم ال4 خرزات. امسكي اول واحدة اهي، نزلي ال3 كده وتعالي بالطرف اليمين ادخلي في الواحدة اللي انتي ماسكاها دي من تحت لفوق اهي. اتعملت معانا غرزة رباعي طاير. هحط 2 باللون الاصفر ودول انا عايزاهم مرتين. هدخل بالطرف الشمال في خرزة وبحط في الطرف اليمين خرزتين وبيكون لونهم اصفر ابيض. معاكي الشكل ده كده. لفي وحطي في الطرف اللي من تحت 3 خرزات وبيكون لونهم ابيض. زي ما احنا اتفقنا احنا بنشتغل كأننا ماسكين فرشة والوان او كأننا ماسكين ابرة وخيط. تعالي في الطرف الشمال حطي خرزة باللون الابيض، وفي الطرف اليمين حطي خرزتين باللون الابيض. احنا اتفقنا هنا في القناة وتعودنا على اننا بنشتغل الغرز لا بنقطع خيط ولا بنعمل عقد كتير بالخيط اللي احنا بنوصله. هنيجي في الطرف اليمين نحط 3 خرزات وبيكون لونهم احمر. يبقى انا حطيت في الطرف الشمال واحدة ابيض وفي الطرف اليمين 2 ابيض، وبعدين حطيت في الطرف اليمين 3 احمر. تعالي في الطرف اليمين حطي برضو 3 خرزات بس هيكون لونهم 2 احمر وواحدة ابيض. اهو معاكي كده الشكل ده. خلي شغلك كده وتعالي بالطرف ده اللي هو المفروض الشمال حطي ادخلي في خرزتين الابيض والاصفر. انا بحدد لك الالوان اللي بدخل فيها علشان تبقي فاهمه ان انتي ماشيه معايا صح. دخلت بالطرف الشمال في خرزتين اللي هي الابيض والاصفر، وبحط في الطرف اليمين واحده ابيض. تعالي بالطرف الشمال ادخلي في واحده اصفر، وبالطرف اليمين حطي خرزتين وبيكون لونهم ابيض. بالطرف الشمال هدخل في واحدة وبحط في الطرف اليمين 2 وبيكون لونهم ابيض. يعني انا دخلت في واحدة وحطيت 2 ابيض مرتين، وكمان مرة هدخل في واحدة، وهنا بلف شغلي كده وبحط في الطرف ده
او اليمين 2 وبيكون لونهم ابيض. في الطرف اليمين هحط 3 خرزات لونهم احمر، وبدخل بالطرف الشمال في واحدة لونها ابيض، وبحط 2 في الطرف الشمال برضو لونهم احمر. اهو هدخل في واحدة ابيض وبحط في الطرف الشمال 2 احمر. ليه حطيتها في الشمال؟ عشان عايزة اوريكي بقفل ازاي القلب. اهو بيكون معانا الشكل ده، وزي ما احنا متعودين اي ميدالية بنعمل لها جزء كمان وبنشبكهم مع بعض. طيب زي ما انت شايفة كده انا حطيتهم على بعض. هنيجي في الطرف ده احط واحدة وبدخل، لما تحطيهم كده على بعض هتلاقي قصادها في خرزة اهي، وبحط في اي طرف خرزة. زي ما انت شايفة كده. بالطرف اللي هو ناحيتك ده ادخلي في واحدة، وبالطرف التاني ادخلي في نفس الخرزة بس في النموذج التاني، وحطي في اي طرف خرزة. بيكون معاكي الشكل ده كده. بالطرف اللي هو ناحيتك ادخلي في الخرزة البيضة دي، وبالطرف التاني اهو بدخل في نفس الخرزة بس في بالنموذج التاني اهي الخرزة البيضة دي، وبحط في اي طرف خرزة. انا لحد دلوقتي شغالة باللون الاحمر. كده انا معايا النموذجين. فوق كل طرف خيط بتكون في خرزة، بدخل في خرزة واحدة بس. فوق كل طرف خيط في واحدة او في خرزة بدخل فيها هي بس واحدة بس. طرف الخيط اهو دخلت في واحدة، والطرف ده كمان ادخل في واحدة، وبحط في اي طرف واحدة. انا بس شغالة معاكي كده عشان اوريكي الحلقة بحطها ازاي. خلاص انتي وصلتي معايا هنا كده. ادخلي بالطرف ده في الخرزة دي، وبالطرف التاني ادخلي في الخرزة اللي فوقيها كده على طول. تمام. حطي الحلقة وخرزة. اهو بيكون معاكي الشكل ده كده. تعالي بالطرف اليمين اهو ادخلي في الخرزة اللي هي عليها الدور، الطرف التاني برضو ادخلي بالخرزة اللي عليها الدور اللي هو هيكون بقى الشمال. زي ما انت شايفة كده بقى عندك الطرفين اهو مبينين. هنحط خرزة وبيكون لونها ابيض. هفضل بقى ماشية كده
فوق كل طرف بدخل في خرزة وبحط في اي طرف خرزة. اخلص بقى انا كل ده كده وارجع لكم، استنوني. زي ما انت شايفة الشكل معاكي بيكون كده. هتجيبي الجرس واللي هي الزرد، بصي بتفتحيه عكس كده، تمام؟ يعني عشان تفتحي الحلقة دي كده افتحيها عكس، لان لو فتحتيها كده عمرها ما هتتفتح. هوريكي واحدة كده تاني اهو، هي بتبقى مقفولة كده، امسكيها بطرف كده بالبنز بتاعك والطرف التاني بايدك كده اعمليها كده. بتجيبي الجرس بتدخليه في الحلقة، وبعدين في اي حلقة بقى من السلسلة دخليه بتاعت الحلقة بتاعت الميدالية. وبصي مش احنا فتحناه كده، اقفليه كده بيكون معاكي الشكل ده كده. طيب زي ما انت شايفة كده، خلينا نقول دي كانت ورشتنا النهاردة. اتمنى تكون سهلة وأكون قدرت أوصل لكم فكرتها وتقدروا تنفذوها بكل سهولة. اللهم اجعل هذا العمل خالصا لوجهك الكريم فيكون لي علما ينتفع به حين ينقطع عملي من الدنيا. اللهم امين. اسألكم الدعاء والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.